قال لي اجي جاي اجيك البيت، من اهل الله مبين، ولد يعني اكبر مني هو، يعني من اهل الله مبين، يعني ايديه شلون مفطرات هيك. قلت له شنو تشتغل؟ خباز. بس تسمعوا هاي السالفة. قال انا تعبان ومنحرف وبعيد عن الله كلش، اريد من هاي زيارتي وياك اتوب لله. قلت له ماكو مشكلة. قال لي روحتك وجيتك وهاي كلها علي. قلت له ما يعني ماكو مشكلة، اروح وياك للزيارة، بس هاي قديمة يعني صار لي سنين. فخذيته للزيارة. انا من اروح للزيارة احب وحدي، يعني احب وحدي ما حد يدري. مثلا لو اريد اروح استغل المقامات اصلي بيهن، تعرفون الكوفة بيها هواي مقامات، مقام الخضر، مقام فكل واحد يصلي. هو شلون منصدم بانه هيك زيارة تكون، يعني زيارة الائمة كذا بدمع.